الحلقة تاع الرعب هاذيك c'est bon، راني سجلتها و فهمتها. لقيت واحد الحلقة وحدخرى كتبتها و نسيتها، طويلة شوية، وشني حصلتلي في هاذي، دوكا راني حاصل مفهمتهاش. بصحتو خويا، هاذي يقولها الخميسي، هاي خاطياتو هاذي، خي عرفتو شكون هذا، هاذي لي راحتلي شني الديار، وين شفتو، شكون لي يقول هاذي، الخميسي. راكب معاه، يا افهم دوك تاعي، هذا البشرية اللي يهدر راكب معاه، شفتوش سما هاذي مداير فيمي، وين شفتو، بصحتو اخويا، اي خاطياتو هاذي، خي عرفتو شكون هذا، الخميس يقولو هو مداير فيمي، وين شفتو انا، وين شفتو نتا، الفيمي فتناه يا حسرة، يا c'est bon، شفتو شكون راكب معاه و واش قضا، و ماركيتهم في ال carnet، او حاطنا نلعبو هنا ولا.